سلام بنات، فيديو جديد، نهار جديد. غنشارك معكم بطيبيطات. هنا عندي زلافه ديال الفورص وزلافه ديال القمح، ودابا كندير جوج معالق ديال الزيت ومعلقة صغيرة ديال السنيده باش ملي طيبوا ديك الطيبيطات كيتحمروا، كيجيو محمرين، ومعلقة صغيرة ديال الخميره، جوج معالق ديال الخميره. الا كان البرد غديروها معلقه واحدة. ودابا كندير الماء دافي فوق هذيك الخميره، غنخليها تخمر ليا هذيك الخميره تذوب، هي اللي غنبدا نعجن هذوك البطيبيطات. ودابا ملي دارت الخميره غنعجن هذوك البطيبيطات، وهاد البطيبيطات الصغار كيجيو زوينين. ودابا كنعجن هذاك البطبوط الصغيور. دابا غنبدا نعجن فيه هذيك العجينة ديال البطبوط الصغيور، وهذا البطبوط ديال الصغيور كيجي زوين بحال البطبوط الكبير. ودابا كنعجن هذيك العجينة ديال البطبوط بطيبيطات صغار. ودابا ملي جمعت هذيك العجينة غنحيد شوية من السوس وغندير الملح. وهذا هو العجينة ديالنا، ساهله دغيا كتعجن. وهذا البطبوط الصغيور كيجي زوين، كيجي مفشفش، وملي كطيبوه كيجي محمر. ودابا حيدت شوية من السوس وغندير الملح. ودابا درت الملح، معلقه صغيرة ديال الملح. ودابا غندي هذيك العجينة في هذيك الملح ونديها ونجيبها باش ما تجيش بلاصة مسوسه وبلاصه مالحة. وهذا البطبوط كيجي زوين. دابا كندلكها واحد شوية في هذيك الملح. ودابا ملي جمعت هذيك في هذيك الملح غنغطيها ونخليها تخمر. تقدروا دهنوها بشوية الزيت. ودابا ملي درت هذوك العجينة ديال البطبوط غنخليها تخمر. ودابا غندوز باش غنعمر البطيبيطات. هنا عندي البصله وعندي الصدر مقرد. نتوما تقدروا تعمروها ب la dinde او تعمروها بالكفته او بالطون. انا هنا كنحك شوية الكوزه باش تعطيني واحد المذاق في الدجاج زوين. وعندي البصله مقرده او مشلضه. ودابا كنحك هذيك الكوزه باش ملي يخمر ليا البطيبيطات يكون هذاك العمارة ديالو تكون باردة، تكون طابت وبردت، حيت هو كيتكل هذا البطبوط، كيتكل هذا البطبوط الصغيور كيتكل بارد. ودابا ملي حكيت الكوزه فوق من هذاك الدجاج، الصدر ديال الدجاج، نتوما تقدروا ديروا la dinde او الكفتة. دابا ملي حكيت الكوزه في الدجاج، وهاد الدجاج كتجي مع الكوزه زوينة، كتعطي واحد المذاق زوين. تقدروا ديروا، اللي ما كيبغيهاش ما يديرهاش، يدير راس الحانوت حتى هو كيعطي واحد البنه زوينة في الدجاج. وخلي عليك لقامه الاخرى، البزار، شوية سكينجبير، خرقوم، شوية تحميره. ولكن الكوزه كتعطي واحد المذاق زوين، كتعطي واحد هنايا نسيت درت ديك البصله ديال الحريره، وهذه البصله ديال اللي غنعمر بها دوك البطيبيطات. ودابا غندير راس معلقه ديال السكينجبير، ما تكثروش السكينجبير كيجي شوية حار، ومعلقة ديال البزار صغيرة، ومعي راس معلقه ديال الخرقوم، ما تكثروش الخرقوم. ودابا غندوز العجينة ديال البطبوط ديالي ملي خمرت. دابا كندوز باش نقطع هذيك العجينة ديال البطيبيطات. ودابا كنقطع هذيك العجينة على جوج. كنقطعها على جوج باش ما ندير بها هذه. وهذا البطبوط كيجي زوين. ودابا كنقطع هذاك. كان ندير هذيك العجينة ديال البطبوط في الدقيق باش نبدا نقطع في البطيبيطات صغار. دابا نديو نجيب باش نلولو بهذيك العجينة، ما توركوش عليها بزاف باش ما داك الهواء ما يخرجش منها. ودابا غادي نبدا نحط هذيك العجينة ديال البطبوط وغنديرها بالمدلك، نورقها بالمدلك. نتوما هاد العجينة ديال البطيبيطات صغار ما بغيتوش تديروهم شوية رقاق، ما بغيتوهم شوية غلاض، moyen، ما غلاض ما رقاق. انا كنديرهم ما غلاضين ما رقاقين، حتى الغلاضين كيجيو شوية ما زوينينش، وشوية رقاقين كيجيو زوينين تخشي فيهم هذيك الحشوه ديالهم. ودابا كنورق هذيك العجينة ديال البطبوط، وهاد العجينة ديال البطبوط ما تخافوش منها، واخا تبان لكم شوية جارية، باش فيما كان العجينة جارية كتجي داك البطبوط زوين. كما قلت لكم ما يجيش غليظ وما يجيش رقيق. وثاني اصلا العجينة ملي كتكون جارية شوية مرخوفه شوية كيجي البطبوط زوين. وهاد البطبوط فيما كانت العجينة مرخوفه كيجي البطبوط زوين. ودابا ملي درت العجينة الاولى غادي نبدا نقطع بهاد ال cercle، اي cercle كان عندكم تقطعوا به، بزلافه، بكاس، اللي ما كانش عنده هاد ال cercle يقطع بزلافه او كاس، تا هو كيجي زوين به. ودابا غنبدا نقطع هذيك البطيبيطات. وهاد البطبوط ما تشبعوش منه، كيجي زوين. انا دائما كنديرو في رمضان او قبل رمضان او ملي كيسالي رمضان، كيعجبني انا كنديرو. ودابا كان هذيك البطيبيطات اللي قطعت، هادو هما البطيبيطات ديالي اللي قطعت. ودابا فرجت الدقيق ودرتهم في، ودابا درت العجينة الثانية حتى هي غنديرها هذاك الشكل. واللي بغا تاني بطيبيطات كبار كيديرهم كبار، انا كيعجبوني صغيورين كنديرهم شوية صغار باش ملي يجي ياكلوا كياكلوا بوحده، جوج، ثلاثة. انا كيعجبني بطبوط صغيور. ودابا غندير كمل هذيك الكمية ديال البطبوط، العجينة ديال البطبوط ديالي. ودابا غادي نبدا واللي ما تقطعش لكم مزيان كتعاودوها. وهذا هو البطبوط ديالي غنخليه يخمر. ودابا غندوز الحشوه ديال البطبوط. عندي جوج بصلات هنا مقردين عادي، وغندير راس معلقه ديال الهريسه، غنديرها هكا وهكا، ولا غنديرها انا في مع الدجاج، وثلاثة المعالق ديال الزيت. واللي عندو الدراري الصغار ما يديرش الهريسه. ودابا غنحرك هذاك الدجاج مع ديك الاقامة اللي درت، ونخليه يشرب ليا الاقامة. بحال دابا الدجاج بغيتو تعمروا به البطبوط ولا شي حاجة، ديروا ليه الاقامة وتبيتو تيشرب لكم هذيك الاقامة كيجي زوين. انا كنت زربانه درتو هذيك الساعة. ودابا غندوز للبصله ملي تشحرت، درت فيها شوية الملح وشوية الزيت. وهنا عندي الخس، تقدروا تقطعوه صغيور، تقدروا تقطعوه كبير، انا كيعجبني كبير. غاسلاه ومنشفاه باش ما يبقاش فيه الماء، ملي ديروه مع داك الحشوه ديال الدجاج ما يطلقش الماء فيه. كما قلت لكم تقدروا الخس تقطعوه صغير وتقطعوه كبير، انا قطعته قريدات كبار. كما نتوما كيعجبكم قطعوه كبير يا اما قطعوه صغير. ودابا غندوز ندير الدجاج مع هذيك البصله ملي تشحرت. وهاد البصله كتجي زوينة ملي كتلقى ديك، ملي كتحمر وكتلقى ديك الزويته ديالها كتجي محمرة. وهذا هو العمارة ديال البطيبيطات الصغيورين ديالنا. ودابا كنخلي داك الدجاج يتشحر مزيان مع البصله باش يشرب ليا الاقامة. ودابا ملي طاب غنديرو فيه واحد الزلافه، غنديرو في الزلافه وغنزيدو الزيتون والخس. تقدروا تزيدوه هذا maïs، تقدروا تزيدوه زيتون، انا غندير الزيتون، تقدروا تزيدوه الخيار، انا درتها الخس والزيتون والدجاج. دابا غندوز نطيب البطيبيطات الصغيورين ديالي. وهنا كندير شوية الزيت، باش يجيني البطيبيطات محمرين. ملي كديروا لهم دهنوا المقله بشوية الزيت كيجيو المخيميرات بطيبيطات محمرين. هنا كديروا 12 او 10 البطيبيطات في المقله. المقله تبارك الله كتهز داكشي، كتهز الكمية ديال البطيبيطات بزاف. دابا غندير هذوك البطيبيطات كاملين في المقيله. وهاد البطبوط كيجي زوين ما تشبعوش منه. وملي تقلبوه ما تخبطوش البطيبيطات باش ما يجوش مفشوشين. ودابا هادو ملي بدا يطيبوا من التحت غنقلبها بشوية، قلبوها بشوية ما تخبطوهمش. ودابا كنقلب هذوك البطيبيطات. هاد البطبوط الصغيور كيجي زوين. دابا كنقلبهم وكنخليهم يتحمروا. وهادو هما البطيبيطات ديالنا ملي تحمروا كيجيو محمرين كاملين من الجناب ومن الوسط، ما كيجوش خضرين. وهذا هو البطبوط ديالنا. وغنكمل هذيك الكمية اللي عندي ديال البطبوط، وكيجي زوين ما تشبعوش منه. ودابا كنقلب هذاك البطبوط اللي عندي. ودابا غنكمل هذيك الكمية ديال البطبوط اللي عندي. وملي غنكملهم غندوز معكم العمارة directe. دغيا كنعمر هذوك البطيبيطات. ودابا غنبدا نحل بالموس او بالمقص. هاد البطبوط كيجي زوين العمارة ديالو وكلشي. قلت لكم كما كل واحد كيفاش غيبغي يعمرهم. تقدروا تعمروهم ب la dinde، بالكفته، بالطون، طون و maïs ومطيشه والخس. طماطيشه والخس كتجي زوينة. تقدروا تعمروها بالخس ومطيشه والخيار. ودابا كنحلو وكنعمر. انا كندير كيعجبني بالموس. ودابا كنكمل هذيك الكمية في الحلان وغادي نبدا نعمر. وهاد البطيبيطات تبارك الله كيعطوا كمية كثيرة، كيعطي واحد الكمية كبيرة. ودابا كنكمل هذيك الكمية في الحلان. تقدروا تحلوها شوية، انا كنحلهم بزاف باش نعمرهم، يجوا عامرين بزاف. ودابا غادي نبدا نعمر بديك الحشوه اللي طيبت ديال الدجاج والخس والزيتون. كما قلت لكم تقدروا تزيدوا maïs، كل واحد وليه الاختيار ديالو. تبي دجاج والخس والزيتون كيجوا زوينين. ودابا غادي نكمل ديك الكمية ديال العمارة، نعمر هذوك البطيبيطات الصغيورين كيجيو مزيانين كيشبعوا. دابا نكمل هذيك العمارة اللي عندي. دابا نكمل هذيك الكمية ديال البطيبيطات في العمارة. تقدروا ديروا بطيبيطات كما قلت لكم، تقدروا ديروهم كبار ديروهم صغار. كاين اللي كيبغيهم كبار، كاين اللي كيبغيهم صغيورين. ودابا غنكمل هذيك الكمية اللي عندي ديال البطيبيطات في العمارة. وهاد البطبوط كيجي زوين كما درتي ليه كيجي زوين. تقدري تعمريها بالخس ومطيشه، هذا هو كيجي زوين. تقدري تعمريها بمطيش الخس ومطيشه والزيتون، هذا هو كيجي زوين. تقدري تعمريه بالطون بوحدو، طون ومايونيز، هو كيجي واعر بالطون ومايونيز. دابا كملت هذيك الكمية ديال العمارة، كملت هذوك البطيبيطات وغادي نخليهم، نقدر نحتاجهم مرة اخرى. ودابا هنا درت شوية هذوك المسوسين ديال امي، تما عمرتهم. امي ما كيعجبهاش الخس. وهنا بقى شي شوية خليته بلا خس. كاين اللي عندنا في الدار ما كياكلش الخس، خليتوها بالدجاج والزيتون وكيجيو زوينين ما تشبعوش منهم. وهادو هما المخيميرات ديالنا، كيجيو ساهلين وزوينين وكيخرجوا تبارك الله كمية كثيرة. وهادو هما المخمر وكيجيو محمرين. بغيتوهم يجيكم محمرين، دهنوا المقله دائما بالزيت، بشوية الزيت كيجيو محمرين كاملين من الجناب ومن الوسط. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنسوناش بال subscribe، share.